الفيديو. راح نطلع. راح ناكل. راح نشرب. راح نتونس كله باللون ال بنفسجي. شلونكم يا حلوين؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونون بالف خير. اليوم رجعنا لكم فيديو كلش حلو. يوم عظيم، راح ناكل، راح نشرب، راح نتونس، راح نطلع، راح كل شيء نسويه باللون البنفسجي. اكيد اللون هذا كلش حلو، بس احنا اول شيء انا بنفسجي غامق ورفوله بنفسجي فاتح. بالقوة بالقوة دورنا ودبرنا هاي الالوان. صحيح. لانه بصعوبة هنا يعني طلعنا والله. خاصة مهند لان يعتبر هو يعني رجال. لون بنات يعني يمكن. اللون البنفسجي يمكن صعب انه نلقاه كولد، فالحمد لله انه لقيناه له البارحة. انا حبيت اسوي style، راح اطلع برا بالشارع بهذا ال style، okay؟ يوم الفيديو يا حبايبنا انه راح يكون بتحدي، التحدي هذا راح يكون حيل حيل قوي. اليوم راح نشتري 10 شغلات باللون البنفسجي. الوقت يكون رفل ايش قد؟ 3 دقائق فقط. 3 دقائق لازم نشتري كل الاغراض باللون البنفسجي، تحدي كلش صعب. ناجي. درجات غامق، افتح افتح. راح ندور هاي الشغلات كل واحد ب3 دقائق، هو 3 دقائق وانا 3 دقائق. هذا التحدي يا حلوين انه لازم هاي ال10 شغلات انا راح اشتريها المهند ومهند راح يشتري لي اياها. يعني بس اهم شيء رفيت راح عن ذوقي شوي، لانه مو تشتري على ذوقك. بس اكل راح نشتري جزء اشياء هو مهند ما يحبها، جزء يعني شغلات حلوة. وانا ترى انتقم منك هم. لا ما تقدر. يعني لازم يصير اكو انتقام يا جماعة، ترى شوف من ينتقم من الثاني. انا راح انتقم من عندك. انا راح انتقم. انا راح انتقم من عندك. والله رافع انا أنا راح انتقم أنتقم منك. منك. حلوين، قبل لا نبلش هذا الفيديو نتمنى تخلون like على الفيديو وتشتركون بالقناة اذا انتم ما مشتركين، وتفعلون جرس اذا انتم ما مفعلين جرس. وحطوا لنا comment قولوا لنا انتم يا اللون تحبوه اكثر. اكتبوا لنا همين يا طالع اليوم احلى واحد، انا لو ايهم لو رفل. جماعة جيش مهند علقوا يلا. بصراحة نروح نطلع احنا وراح نشوف هناك ايش راح. okay يا جماعة، احنا طلعنا بالشارع وواحدنا بالشارع، بس زين ما حد. زين ما حدنا، بس ما اقول لكم انه هاي مو كلها مجمعات يعني، وهاي كل ما علينا من الشبابيك. من الشبابيك. بس الجو كلش حلو. يعني باوله. ببرودة ببرودة. بس ببرودة. احنا لابسين متدفاين بالبنفسجي، عيني عيني يابا. يعني اللون البنفسجي يدفي. يا ربي. يمكن اللون البنفسجي يدفي. بس هم ليش يباعون؟ يا جماعة هسه شنو؟ 3 دقائق بلشت ويا رفل. يلا بلشت انا اول وحدة. يلا هسه مهند رايح هناك راح يدور واني هسه راح ابلش. اول واحد. راح ابتدي. راح اوكل مهند بصل. خذ هذا همينه بنفسجي. مع حليب بنفسجي، حليب وكاكاو. شوف ايش تبي. بيض المهند. بنفسجي. شوفوا. يا جماعة رجعنا للبيت وجبنا ويانا الغراض، بس احنا ما قدرنا نصور بسبب ايهومي. المهم انا سويت لكم شغلة بمهند كلش حلوة. لازم تطلعين، لازم تطلعين مهندات. يمكن مبين ما مبين. اخذ عواجبه وشواربه لون بنفسجي حتى يكمل التحدي. هيا ما احنا جاهزين للتحدي ولا ما جاهزين للتحدي؟ يا جماعة اشترينا 10 شغلات المهند و10 شغلات هو اشتراها الي، بس واحد ما يعرف الثاني. كنا بالماركت وكنا هيك واحد يعني يدفر بالثاني بس على مود نخلص. انا ما يعرف هو ايش اشتريت له وهو ولا هي تعرف ايش اشتريت لها انا، بس اليوم انا راح اجيب لها شغلات كلش حلوة جبت لها يعني. هذا خلينا نشوف. انا جبت لي الشغلات مفيدة وتخبل، تحتاجيها بكل شيء، تحتاجيها تاكلين، تشربين، تطفين، ممكن. 2 3 يلا خلينا نبلش. تبادلنا. يا احلى شيء هذا احبه. هذا perfect، يخبل وما يخبل، كلش حلو هذا. بنفسجي شبس الطيب اللي اموت عليه. شوفوا احنا ممكن هو ابيض بس احنا اخترنا كل شيء بنفسجي يعني. تعطيه لي انت شكو اخذته؟ عشان نفس الدنيا. هاك. يا اخوان جعت كويس جعت. انا صار افطر والله. شنو رايك بهذا؟ انا مشتري دائما عنده. طيب احب، بس شو متغير طعمه، ليش هيك هذا؟ متغير. تعالنا مهندات بعد، هاي الثاني. Wow، اموت عليها هاي، اموت على عشقي الابدي، بس انا ما اقدر افتح هسه قدام ايهم. هاي نستله يا جماعه، عشق عشق، هاي تجنن. هسه وياكم الشغلة الثالثه. جلافه. اجلب يا وجهك هاي، خوش. شنو جايب لي جلافه؟ جلافه بنفسجيه، جلفي بين ماعين، والله محترم والله قوي. شوفي حتى متعور ليش؟ شفتي ليش؟ هذه هاي اصلية والله، فيها ضمان. هات. Wow. Coffee او كافي سعودي هم. كهفه كهفه. كافي. كهفه. هم يسووا لها كافي القهوه. كهفه او عشقي الابدي، صدق احبك مانا، هسه حبيتك double. شربي يلا خلصينا. هسه وصلنا للشغله الرابعه. طب الكيكه هاي طيبه. وفيها؟ ما ابي كيك. يعني جبت لي كيك، مو اكو شغلات كثيرة، انا بدي ادور على شغلات صغيرة، بس انت ما جايب شغلات صغيرة. الثاني وين ساتر يعني؟ شو اسوي؟ تعال. تقول انا مرة بيها سكر يجي. شو اسوي؟ تذاك يعني ذاك عين، هاي شغله رابعه. والله كذاب. خمسة شنو؟ انت ياهو، انت يا هي هاي مهند تحديات الفش، حسيت امانة الله عليك ايش حسيت؟ والله يعني حتى تنظيفين ال single هاي الحمامات. يلا اسكت. عليه. يوم احنا كلنا بنفسجي. اندومي، احب الاندومي. أنا أكلنا من عنده. اندومي جنة. هواي جربناه، طعمه كلش طيب هذا. يعني انت تكسر وتجبر. ايه. هذا. اوف والله تجنن، والله تجنن، احسن من امهاتي. شنو هاي اخر شيء؟ بس لا تقول هاي جاب لي. ايه عافية يا اخوان، شوفوا جبت له فجل. يلا فجل احمر طيب حتى تسوي لنا بالغداء. هسه نوقف ولازم نتعارك وسد الكاميرا. ليش ذكر طفي الكاميرا. كاميرا عمي فجل طيب انت شو والله. فجل؟ انا احب الفجل. إيه، ما تاكلي قيمة. انا احب الفجل. يا اخوان عمتي ام رضا سوت لنا قيمة قبل لا تروح، انا وياها عمي مقاش خالي. والله ما اكل فجل. يعني؟ ابوي انبت له فجلايه بشعره. يلا. 3 2 1 وصلت غرضاني. يلا. يلا. جايب جايب. جيب هنا، طلع قدام شو بيسوي شيء؟ دوز شنو مدري. تعال خلينا ناكل. شيء طيب انت ما تاكلي، انا اقول اول شيء. مثل ما ضقت مالتي. طيب يا اخوان عباكم finger قاعد تاكلون مو شيبس، يعني finger عباكم. واحد ما شنو؟ Oh my God، ما اشتريت. تعرفون هاي شنو؟ ما شنو يا رب؟ تعرفون هاي شنو؟ تعرفون هاي شنو؟ هاي مثلا اذا صار وسخ على الميز شو نسوي؟ نكنس بيها الوسخ مال الميز ونحطها هيك شي. باع باع باع. شوف شلون والله كلش تستفاد منها مالنا. حتى انت اي اصلا انا انظف لا. لازم كل شيء. حبيبي اخر واحد يقوم طبعا دائما من الطاوله. طبعا لانه ياكل الاخضر واليابس. تاكل سريع، انا علي كيف. زين تفيد يلا عشتي شنو ما يخالف. Wow، نظف صابون مال سائل مال ايد، مال ايد حتى تغسل بيها ايدك. شنو ايدي وسخة؟ طبعا. ايدي. Wow، حليب وكاكاو عين عيني يابا. انا ما احب هاي السوالف بس راح نجرب. خلينا نجرب الطعم ونشوفه يا اخوان. خلينا نشوف. طيب؟ ما طيب والله العظيم. ها ذوق. حتى يم ما عجبني اخوان، يعني ما عجبني كلش. شيء تافه. Wow. بس اول شيء هذا خلينا نقراه. هذا نسائي. Wow يا جماعة كلش ريحة حلوة، حيل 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 جميلة. بقى قاعد يجيب منعشة. ورد. يلا ايش هسه عندك؟ ايش عندك؟ ايش عندك ويا مشروبات؟ شنو السالفة؟ هذا شيء في خير لي ماكو. كلنا نسكت. كل نسكافيه عصاية جايبه، شو جايب لنا بعد؟ سبعة. Wow. صدق بعد عمري بعد قلبي بصل جابت لي بنفسجي. شافت؟ اموت عليه امس. ويا القيمة. طيب، وصلنا للشغلة رقم 8، خل نشوفها. خليهم ياخذها، خليهم ياخذها. بيضة بيضة، كلش كلش شكرا. شلون متوجع ذاك الضوج، مو تفرح. wow يا اخوان، لا رهيبة رهيبة هاي رهيبة. القديمة هاي بيها. كاكاو. شو، خلينا نفتحها يعني الثانية. مبروك. wow. لعبة. شنو هاي؟ اوك يا جماعة، okay، ها خلينا نحطها هنا. lovely. bye. مجا، wow، بيها مجرين، بيها مجرين يا جماعة، بيها مجرين، علبتين. حاجة رقم 9. 9، أوه. هذا اللي تحبه كشمش ملون. كافي بعد، ما احلى بعد، ما أحلى. كافي يعني، قلت لحد الموضوع. ما والله طيب هذا. ما احبه، ما اعرف. وهسه وصلنا رقم 10. وين القصبة مالته؟ وين القصبة مالته اللي تدخل بيها اشرب بيها؟ شلون اشربها هسه من عنده؟ هذه فاشلة، مو حلوة، مو مثل غراضي. هاي كان يشرب بيها حليبه. هاي مال حليبه، هاي واحد مال حليبه. ما يخاف مهندات اشرب. يعني شوف، جايبت لي عصير عنب يمكن بنفسجي هو، ها ما بي قصبه اشرب بيها. بنات عصير عنب. يعني هاي غراضك؟ اخوان، انتم تحكمون وتشوفون الغراض اللي جبت لي اياها اني. والله اللي انا جبت لي اياه اغراضي احسن. يعني جبت لي بس وأطيب. شغله البصل. طيب، وبعد شنو؟ شنو هاي؟ اريد اروح اسافر، اخذيني الطياره، ذيك الطياره اخذيني. بعد من اللي جابك اياها؟ ها؟ صحيح. اعطيني بعضك. جيات، يلا، منو اللي التزم بالتحدي فد مره وانه فزنا؟ اريد يعني. تقييمكم، اني فزت لو رفل؟ احنا راح نترك التقييم لكم ونشوف يا الفاز اني لو رفل. راح نترك لكم انتو وراح نراقب التعليقات ونشوف احنا الفايز شنو، والفايز يمكن الف جائزه بالفيديو الجاي. okay. okay؟ okay. يلا حبايبنا الحلوين. شجعوني شجعوني. شجعوني انا اكثر، اريدكم شجعوني. تحرقون هاي الحرق. حرقوا. رفل، #رفل. #مهند. رفل. خلينا نشوف من يفوز، جيش مهند لو جيش رفل. #رفل. ويلا انطلقوا حبايبنا الحلوين. #رفل. bye bye. #مهند.